بسم الله الرحمن الرحيم. اللي عايز يعمل قناة يعملها صح ازاي؟ اول حاجة لازم تكون عندك حاجة انت تقدر تقدمها وتكون بتحبها، لان اليوتيوب محتاج صبر جامد جدا. تمام، لازم تقدم فيديوهات من اول يوم. تمام، ممكن تعمل في البداية اعلانات عشان الناس بس تعرفك، ممكن تعلن عند حد في نفس النيتش او المجال بتاعك عشان الناس تعرفك، مش مشكلة الموضوع ده خالص. المهم انك تبدأ تجيب جمهور عشان لما القناة تتفعل وتيجي تعمل اول فيديو تلاقي في ناس جايين لك، تيجي تعمل مثلا بس تلاقي ناس بتحضر معاك، اي حاجه تعوزها تلاقي معاك ناس، تيجي تعمل موقع تلاقي برضو معاك ناس، اي حاجه تلاقي معاك ناس اللي هم الناس اللي بتحبك ومتابعه ايه النيتش المجال اللي انت ايه بتقدم فيه. تمام، لازم ما تشوفش ايه النجاح اللي ماشي في السوق وتمشي وراه، لازم ما تشوفش ايه الفيديوهات اللي جايبه ترندات ما تعرفش هي جايبها ازاي. في ناس بتشتغل مثلا بانظمه مشبوهه بعد كده بتتقفل بعد فتره، فانت بتشوف في الوقت اللي هو ايه عامله فيها ترند، لكن ما بتشوفش ما بتعرفش ان هي اتقفلت. تمام، لانك مش متابع كل القنوات. تمام، وكمان حتى لو ما اتقفلتش والثابت والكلام ده مش كل المحتوى كمان مطلوب من كل الناس. يعني انا ممكن اقدم فيديو بطريقه معينه، زميلي يقدمه انا يجي له مشاهدات اعلى منه وهو بيقول نفس اللي انا بقوله وانا بقول نفس اللي هو بيقوله، بس الناس عايزاني انا، ممكن الناس تكون عايزاه هو، مش مشكله ايه الموضوع. ممكن الناس تطلع عنده هو عيوب، طلع عندنا عيوب، طلع عندي مميزات. الموضوع ده يعني لولا اختلاف الاذواق لبارت السلع يعني. عشان كده نصيحتي لاي حد عايز يعمل قناه، اول حاجه لازم يختار مجال هو بيحبه جدا وعنده ثقافه فيه ويقدر يمشي فيه وعنده معلومات كويسه جدا جدا فيه. طب بيحب مجال ما عندوش معلومات، لم معلومات من جوجل، من انستجرام، من يوتيوب، من كل حاجه، من فيديوهات، لم معلومات كتير عن المجال ده. طالما انت بتحب المجال ده، اهم حاجه تكون بتحب المجال عشان تقدر تمشي فيه وتبدع فيه، لان النجاح حاجه والابداع والتالق ده حاجه تانية خالص. لان في ناس كتير جدا ناجحه، مش لا بس ناس بتنجح وتقع وناس ليه؟ لان هم مش مؤسسين شغل. وفي ناس بتنجح وتستمر بس مش متالقه خالص، والناس دي بتبقى خطر شويه. ليه؟ لان لو حد جاي ينجح بيبقوا متضايقين لان نجاحهم ده يعني في ناس تيجي متالقه بقى فاهمه كويس قوي تبدا تتالق وتعمل ابداعات ليه؟ لان المجال ده بيحبوه قوي فيعملوا فيه ابداعات، فيبداوا بقى يغطوا على اي حد من هم الناس اللي قدام. الناس اللي قدام ممكن تبدا تتضايق. فيعني انا بقول لكم بصراحه عشان ما يحصلكش انك تتضايق في يوم من الايام وتبص لحد في حاجه بيعملها وتبقى قاعد متضايق ونفسك ان هو ما يكملش والكلام ده. لا، خليك من بدايتها، شوف حاجه انت بتحبها حتى لو كانت حاجه بسيطه جدا جدا جدا، مش مهم اعمل فيها. يعني في ناس عامله فيديوهات انا شفتها في حاجات بسيطه جدا ونجحت، وشفت قبل كده في طريق حياتي في الكام سنه اللي فاتوا واحده بتقول للثانيه ايه ده انا خدتك من 2000 لاكتر من 100,000، كملي انت بقى. الثانيه فضلت مراقب قناتها ما زادتش، كانت 102 فضل على فتره كبيره جدا ولغايه من كام من سنه واتنين زي ما هي. لا عملت ايه اللي بقى ناس بيخرج خلاص من عندها، وكلام تيجي تعمل فيديو ما تلاقيش حد بيدخل لها والكلام ده كله. ليه؟ لان اصلا في حد رفعها. ومعظم القنوات اللي بتكون كده بتبقى معروفه قوي، بيكون عنده مثلا عدد كبير جدا تلاقي جاي له عدد صغير، يحاول مثلا عشان الناس تقعد تكسفه وتقعد تقول له كل ده عدد عندك وجاي لك عدد صغير. ليه؟ عشان هو اترفع او هي اترفعت بطريقه غير سليمه، رفع نفسهم بطريقه غير سليمه واشتروا مشاهدات. لسه واحد كان بيعلق في احدى المنتديات بيقول ان انا وصلت من مش عارف من 1000 ونص ولا من 3 مش فاكر لغايه 10,000 مشترك، بعد كده نزلوا لوحدهم ل7. الناس مشيت ليه؟ لان هو جايب ودافع فلوس على الفاضي. عشان كده انا بقول لاي حد اعمل فيديوهات واستمر. في مثلا واحد مثلا زميل ليا مثلا انا بحبه جدا مثلا، ده عامل مثلا يعني قناته اتفعلت بعد 130 فيديو. تمام، ليه؟ لان هو وبدا يجي له جمهور وعنده ناس دلوقتي ناس بتحبه كتير، واحد ولا اتنين اللي بيتعارض معاه، بس ده طبيعي يعني، ده قمه نجاح بصراحه يعني. فعشان كده انا باخد ناس كتيره كده قدوه بمشي وراهم، وارجع اقول لكم ان كلنا بنعمل كده، كلنا بنكون عندنا ناس. تمام، ممكن تعمل اعلان تزود نفسك مثلا، انت مش متشاف في حته معينه ممكن تعمل اعلان مستهدف مثلا، عشان مستهدف يعني في نفس النيتش او المجال بتاعك كده، تدخل مثلا معينه مثلا قناه فيها مليون مثلا وانت بتعمل طبخ مثلا تقدم عندها، فالناس تيجي تشوف اكل جديد انت عامله، والجديد ده بقى هو المهم. ومش لازم تتفرج على حاجه وتعمل زيها، ممكن انت تتفرج على كذا حاجه ويجي لك فكره معينه تعملها، والابداع ده ليه ثمن تاني، ليه ثمن في المشاهدات وفي الفلوس وفي حاجات كتير قوي. انا خلصت تقريبا الفيديو والنصيحه وصلتها لكم بطريقه مختصره، ويا ريت كل واحد يحاول يفكر في الكلمتين دول. الموضوع ده بيفرق جدا جدا، بيفرق في الاحصائيات وفي المكسب وفي المشاهده وفي انك بتبقى نفسك مفتوحه انك كل يوم تعمل فيديو وبنجاحك اللي انت هتشوفه بنفسك. انا خلصت الفيديو، اي حد ليه سؤال ممكن يكتبه في التعليقات. شكرا لكم، ربنا يوفقكم.